Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. bienvenue dans ma chaîne خوخة جزائرية في مصر. نقول لكم مرحبا بكم وان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير من المكان اللي راكم فيه. تحياتي لكم كامل وشكرا بزاف على التشجيعات وعلى التعليقات الشابة واللي توجو راكم ديروا لي بها الكوراج. نقول لكم شكرا بزاف ويعطيكم الصحة كامل واحد واحد. اليوم بإذن الله راح ندير معكم الفتة المصري. ممكن هذه أول مرة تسمعوا بها ولا ممكن تكونوا تعرفوها. هذه الفتة المصري تتاكل بزاف في الأعياد واللي هي عيد الأضحى. تتاكل أول يوم عيد الأضحى ولا ثاني يوم. المهم راح نبداو في المكونات. كما قلت لكم أول حاجة اللي هي اللحم البقري ولا الغنمي نفس الشيء، وانا عندي هنايا تاع الغنمي راح نخدمو به اليوم. وما تتخدمش بالدجاج. صافي احنا عندنا اللحم ونحتاجو معه شويه شحمه. وهذا العيش المصري، وهذه الفته المصري فيها عيش سبيسيال، عيش خاص بالفته، يعني ناشف، يعني عيش خاص غير بالفته، وانا مش متواجد عندي. صافي راح نستعمل العيش المصري اللي هو تاع الماكله عادي اللي ياكلوا به سندويتشات والاكل وكل حاجه. لازم اهم حاجه يكون ناشف ولا يابس، تيبسيه ولا تنشفيه في الكوشه وييبس نورمال. وعندنا رز، ونحتاجو صلصه اللي هي صلصه طماطم عاديه كاي صلصه. وهاد الصلصه راح نزيدو معاها الخل. واش نحتاجو في الشوربه تاع اول حاجه بنقول لكم كاين شوربه وصلصه ورز. دوكا نبداو بالشوربه. واش نحتاجو في الشوربه؟ نحتاجو حبه بصله والماء سخون والملح واللحم. يعني هنا اللحم راح نديروه يطيب في الماء، انا ديجا راني سخنت الماء سخون. دوك نحطو عليه برك كما راكم تشوفوا فيا راني نقطع في البصل تقطيع عشوائي، حبه بصله ولا شحال تحبي الكميه نقطعوه عشوائي كما تحبي تقطعيه. ومن بعد نرمي عليها اللحم شحال الكميه اللي تحبيها. ولازم توجور تحطي معها على الاقل شويه شحمه، باسكو الشحمه في الشوربه تجيب لنا بزاف وتعطي نكهه هايله. وانا بعد ما نحط اللحم ونزيد عليها شويه شحمه ندير فيها الماء سخون ونخليهم يغليو ويطيبوا، ياخذوا وقتهم في الطياب. وهنا لازم تزودوا يعني تزيدوا كميه الماء باش تعطينا شوربه، باسكو احنا راح نحتاجوا الشوربه تاع اللحم في السقيه تاع العيش. كما راكم تشوفوا راني وجدت القدره تاعي سيبون. وعلى بالكم اللحم يحب ياخذ وقته في الطياب، يعني نقصلوا الوقت. انا راني درتو الاول باسكو باش نقصلوا شويه النار ونخليه يطيب على نار هاديه، ندير له الغطاء ونخليه ياخذ وقته في الطياب. انا هنا راني درت الماء سخون، بصح راح نزيد الماء سخون ونزيد نرمي عليه باسكو هاد الكميه ما تكفينيش. انا بعدها راني زدت دوكا نضيف الملح وراح نزيد عليه شويه ماء سخون ونخلي القدره تاعي طيب وتاخذ وقتها في الطياب باش اللحم ما يخرجش معايا صامت ويبقى يلصق ويتجابد هكا كي العلكه. وراني ضفت الفلفل، سمحوا لي ضفت الفلفل باش ما ننساش. وهنا حبيباتي راح نوري لكم كيفيه تقطيع العيش او الخبز ولا واش عندكم نتوما. يعني طريقه التقطيع تاعو سهله بزاف. شغل رانا نقطعوه في الشخشوخه ولا البركوش ولا كيما تحبوا تسموه نتوما، عادي جدا تقطعيه تقطيع عشوائي نورمال، تقطعيه كيما تحبي. ولا زعما البولونجي اللي هو الخبز العادي نقطعوه مدور، ولا الخبز الكوشه ولا المطلوع بهذه الطريقه، يعني سهل بزاف. وتقطعيه تقطيع عشوائي ولا عندك تقطيع خاص هكا ولا تقطعيه كيما تحبين نتيا، عادي جدا. نقطعوه ونخلوه على جنب ونكملوا معاكم. وبالنسبه لهذا الطبق يعني خفيف وظريف وبنين وانا شخصيا نحبه بزاف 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 ونعملوا شحال من الخطره. كما قلت لكم هذا الطبق يتاكل في العيد اللي هو عيد الأضحى، ويعتبر من الأطباق التقليدية المصرية. يعني يتاكل في الأفراح، في المناسبات، الأفراح اللي هما الأعراس، هنا نقولوا احنا الأعراس، اسبوع ولا المراه كي تولد اليامات هذوك قبل اسبوع. ليسونسيال يعملوه بزاف في المناسبات والافراح، وسهل وخفيف
ما يديش الوقت، يعني ترمي الشوربه طيب وترمي الروز يطيب وصلصه كيما نقولوا استكرك وانت راكي سلكتيها وخلاص. سي بوغ سا انا يعجبني المذاق تاعو بنين والطياب تاعو ساهل. وهنا عزيزاتي راح ننتقلوا للروز، وكما قلت لكم من قبل قلت لكم الكميه تاع الروز اللي تستعملوها في الطياب راح نستعملوا معاه نفس الكميه تاع الماء. وقبل ما نستعملوا الروز لازم يتغسل ولا يتشلل، المهم يتغسل بالماء يعني باش نحو كامل الشوائب اللي فيه ولا غبار ولا ممكن حاجات يكونوا فيه احنا ما نشوفوهاش. اهم حاجه انه يتغسل ولا يتشلل عادي جدا. وكي نجور الطياب انا راح نستعمل فيه السمن، تقدروا تستعملوا السمن، الزبده، الزيت، الحاجه اللي عندكم نتوما تقدروا تستعملوها. والسمن ولا الزبده راح يعطيه نكهه بنينه وريحه طيب شابه بزاف. اهم حاجه ما تنساوش يعني الكميه تاع الرز اللي تستعملوا معاها نفس الكميه تاع الماء باش ما يخرجش معجن ويخرج ما يخرجش مليح. دوكا راح نوري لكم كيفاش وشوفوا معايا. وهنا عزيزاتي راني جبت طنجره اللي راح نطيب فيها الرز بعد ما غسلته وشلته راني وجدته. هنايا انا راح نستعمل السمن في الطياب تاعو، وانا توجور يجيني السمن من الصعيد. انا توجور جدة راجلي ربي يخليها ان شاء الله وربي يطول في عمرها نقولها يعطيك بالصحه بزاف نبعث لها تحيه كبيره نقولها يعطيك الصحه بزاف. هي توجور شاك فوا تبعت لي السمن مسكينه جامي تنساني ولا يعني السمن ما يخطينيش كامل. وكما راكم شايفين كاين زوج انواع تاع السمن، كاين واحد الصفر وواحد اخر ابيض، كاين تاع المعزه وكاين تاع القاموسه اللي هي البقره. وانا توجور يعجبني الاصفر كثر، وفيه واحد البنه يعني ما تتوصفش ونطيب فيه وصحي بزاف وبنين ما فيهش حاجه ماشي مليحه ولا صافي نطيب به في الماكله. حتى هما يخدموا به الكعك العيد، يخدموا به كلش يعني ما فيهش الريحه في القاطو ولا يتخدم به حاله. دوكا انا نسيح هنايا شويه تاع السمن هذا نسيحو ما نخليهش يسخن بزاف حتى يولي يتحرق. قيس ما يسيح نرمي عليه شويه ملح ونرمي عليه الرز ونخلي الرز غير ينشف من الماء تاعو شويه. راح نرمي عليه الماء، وكي نرمي عليه الماء لازم يكون سخون، تكونوا سخنتوا ديجا الماء من قبل سخون وترموا عليه ديريكتومون مباشرة الماء السخون. وهنا كاين ملاحظة مهمة جدا، غير يبدا يغلي الماء تاع الرز نقصوا النار اخر درجة ونخلوه ياخدو وقته في الطياب. نعاود لكم الماء تاع الرز غير يبدا يغلي نقصوا النار اخر درجة تاع النار باش ياخد وقته في الطياب وما يخرجش معجن ولا ممكن تزيدوا له النار وتخلوه يشرب الماء وبعد ما يطيبش. صافي كما راكم شايفين انا دوك نسيح السمن ومن بعد نرمي الرز عليه ونخليه يطيب يكمل طيابه مليح. نقص النار كما قلت لكم ينشف مليح من الماء تاعو. نرمي له الماء نخليه يغلي بيان ماشي يغلي بيان الغلوه الاولى نقص النار ونخليه ياخذ وقته في الطياب. واحدة جيحة ما شاء الله كنتي معايا هيا شوفوا انا راني داك الماء عيني ميزاني يعني راني نقطعها شوية من فوق هذا المكان
وهكذا تبدا تغلي، يبدا يغلي الماء، نقصلو على نار هادئه باش يعني اخر درجه، ونخلوه ياخذ وقته في الطياب، قولوا نص ساعه 20 دقيقه ليسونسيال، نقصلو باش تايم النار اخر درجه تاع النار، وخلوه يطلع على راحته. انا راني درت الماء متوسطه غير يبدا الماء يغلي، نقصلو نديرو الوقت ونخليه. شوف هنا عزيزتي راه بدا يغلي، الماء بدا يغلي، دوكا انا نقصلو النار هاديه، نكسلو نحركو بحركه خفيفه هكا، دوكا نديرو انا نقصلو النار هاديه باش تايم. وهنا عزيزاتي كما راكم شايفين معايا راح ننتقلوا لمكونات الصلصه. واش نحتاجو فيها؟ نحتاجو طماطم، ونحتاجو فصيصه ثوم تقريبا 10 حبات ولا على حسب الحجم تاع الثوم، وعندنا ملح، وراح نحتاجو الخل. انا تقريبا في الصلصه راني دايره الكاس اللي راكم شايفينه معايا، وخدمتها معاكم المره اللي فاتت، كانت كونجلي وسيحتها وسيبون. راني راح نبدا دوكا نبدا نبشر الثوم ونكمل معاكم الصلصه كيفاش تستخدم. يعني راح تستخدم عاديه كاي صلصه نورمال، يعني كاي صلصه طماطم عاديه. راح نفصص الثوم ولا نبشرها ولا نرحيها كيما تحبوا، ومن بعد كي تتقلى مليح في الزيت راح نرمي عليها الخل ومن بعد الطماطم ونخليهم يكملوا. وصفتو يعني ممكن على حسب الكميه تاع الصلصه تاعك، انا راني بحسب دايره واحد 10 حبات هكا، باسكو هاد الصلصه تحب الثوم. هذا الأطباق في الطبخ، يعني هذا الطبق الوحيد اللي جاني سهل وبنين وهايل، يعني خفيف من كاع النواحي. واش فيها عود شوربه ولاصوص هذا مكان، انا يعني يعجبني بزاف. وهنا يعتبر من الأطباق التقليديه تاعهم. وهنا عزيزاتي راني درت الثوم تتقلى، راح نقليها مليح، ومن بعد كي تسخن الزيت وتتقلى الثوم شويه راح نرمي عليها الخل، وراح تعمل معاكم صوت، يعني صوت عادي ما تخافوش منه، هذه حاجه طبيعيه. هذه يعني الخل مع الزيت سخون اكيد راح يعمل صوت، فما تخافوش. وانا تقريبا راني درت 4 معالق كبار تاع الخل. بعد ما يتقلاو شويه مع الثوم راح نرمي عليهم الصلصه ونخليهم يتسبكوا عادي كاي صلصه عاديه، نخليهم يتقلاو مليح حتى تتسبك وتشد روحها، ومن بعد نطفوا عليها النار. انا هنا سيبون راني خدمتها، دوك ندير عليها الغطاء ونخليها طيب مليح ونكملوا الوصفه تاعنا. هذا وانا يبدا يتقاد شويه، مازال ما كملتش الطياب، كي تكمل راني نوريكم تاني. وهنا اللحم والشوربه راهم يطيبوا سيبون، راح نطفي عليهم. اللحم طاب، وجد ليه راح نطفي عليه، تبقى لي غير لاصوص طوماط ونكملوا. هنا سيبون راهي تسبكت لي لاصوص طوماط، طابت سيبون خلاص، وشوربه طابت والرز طاب. دوك نحط لكم وتشوفوا. هنا حبيباتي كما راكم تشوفوا معنا راني وجدت كامل المكونات تاعي، الشوربه تاعي واللحمه راهي طابت، والرز وجد لي كيف طاب، والصلصه سيبون سبكت وطابت. دوكا نبدا نحط لكم هنا طريقه تحضير الطبق. بسم الله، نبداو نحطوا هكا العيش باش تشوفوا مليح معايا هكا، نفرشو غير طبقه خفيفه تاع الخبز، ما نكثروش بزاف العيش هكا، نحطو هكا. نبداو نسقوه. بسم الله، نسقيوه على بالكم ناشف صافي يشرب. قسم
بس ما يتغطى شويه برك، ماشي حتى يتعلى عليه السقيه من الفوق، باسكو هكذاكم غادي يولي يشرب بزاف الماء كي يجي صامت. غير هكا برك. ومن بعد بسم الله نحطو الرز. على بالكم هنا في مصر يحبوا الرز بزاف، وهذه الاكله يعني لازم الفراعنه يديروها، يعني ماشي يعرفوها غير كيما ولا هكذا. يعني خفيفه وبنينه ووجبه متكامله فيها كلش، يعني البروتين وكلش يعني. وانا عن نفسي حبيت بزاف هاد الطبق، يعني خفيف ظريف كيما نقولوا وجبه كامله متكامله، فيها الرز والعيش ولاصوص واللحم، يعني فيها كامل لي فيتامين كيما الكسكس تاعنا حنايا بالخضره واللحم ولا الدجاج، تقريبا نفس الحاجه. وشخصيا يعني انا شخصيا نحب بزاف هاد الطبق، نحبه بزاف بزاف بزاف، يعني عجبني. وسورتو لاصوص تاعو فيه كيما نقولوا حاجه زياده اللي هي الخل، يعني حاجه توب بزاف. الخل يمد واحد النكهه في لاصوص طوماط، في صلصه الطماطم يمد واحد البنه، يعني واو روعه بزاف بزاف. ان شاء الله يعجبكم، ونتمنى من قلبي تجربوا هذا الطبق، مالغري كو بالك شويه ناس يشوفوه طبق غريب ولا طبق بيزار ماشي نورمال، مي الذوق تاعو حاجه واحده اخرى كامل. نتمنى من قلبي تجربوه والله. دوكا نحطو الصلصه من الفوق، ومن بعد نحطو اللحم، ونبداو نديكوريو من الفوق، نديرو اللحم بون ديكوريه كيما تحبوا. وبالنسبه للعيش، العيش المصري هذا كما قلت لكم هذا ماهوش العيش الاصلي تاعو، كاين خبز اللي هو العيش سبيسيال خاص بالفتى المصري، انا ما راهوش متواجد عندي، استعملت هذا العيش المصري. وبالنسبه لكم تقدروا تستعملوا اي عيش اي خبز، المهم يكون ناشف، مطلوع كوشه ولا بولونجي. الكسره اللي هي الفطيره ما ينفعش، باسكو كي تنشف ديجا تيبس بزاف صافي ما تنفعش. اللي ينفع معاكم ممكن المطلوع الكوشه ومام البولونجي كيف تقدروا تستعملوه بكل سهوله، يعني يخرج معكم توب بزاف. وهنا راني كملت الطبق، ان شاء الله برك يعجبكم، ونتمنى من قلبي تجربوا هذا الطبق خفيف ظريف وما يديش الوقت وسهل، يعني ترمي غير الشوربه مع اللحم والرز ولاصوص طوماط اللي هي صلصه الطماطم، يعني نخدموها كأي صلصة عادية. وشنو هي كاين حاجة جديدة برك اللي هي الخل، وعلى حسب الكمية تاع الصلصة انا عن نفسي حطيت تقريبا 4 معالق. المهم وصلنا لاخر الفيديو، ان شاء الله نقول لكم يعجبكم الفيديو، ما تنسوش الاشتراك في القناه والاعجاب، واذا عجبكم الفيديو خلوا لي تعليق. باذن الله نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. نقول لكم تهلاو بزاف، فرحتيكم وسلامي ليكم، وشكرا بزاف على التحفيزات وعلى التشجيعات، نحبكم بزاف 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 ونحبكم من قلبي. نقول لكم تهلاو بزاف، فرحتيكم، ونقول لكم تحياتي لكم من القلب للقلب أينما وجدتم. مع السلامة وتهلاو بزاف، فروحتيكم.